زيارة متحف أو معرض فني ممكن تكون تجربة مربكة أحياناً. من وين أبدأ؟ وكيف أتفاعل مع هالعمل الفني؟ وكيف أفهم شو يلي عم يحاول هالفنان يوصله إلي؟ بهالحلقة منقدم نصائح عملية للتحليل الفني المعمق لنمكنكم من تكوين آرائكم الخاصة حول الأعمال الفنية. عملية التذوق الفني هي عبارة عن رحلة من الاكتشاف والتفسير تجمع بين الملاحظة والتحليل والاستجابة الشخصية. خلونا نستعرض سوا مراحل عملية التفاعل مع العمل الفني. أولاً، التحليل البصري، كيف ننظر إلى العمل الفني وعلى ماذا نركز انتباهنا. بذكرنا كتاب الفن الشهير اللي نشر عام 1972 بعنوان طرق الرؤية لجون بيرجر بأنه النظر بيجي قبل اللغة، وتماماً مثل ما بيتفاعل الطفل مع العالم من خلال الرؤية، استجابتنا الأولية للفن بتكون بصرية، وهاي التجربة الحسية بتحفز أفكارنا وتفسيراتنا للعمل الفني. في دراسات بتقول إنه زوار المعارض الفنية بيقضوا تقريباً 8 ثواني بالنظر لكل عمل معروض. لكن شو بيصير لما نمضي 5 دقايق أو ربع ساعة أو حتى صباح كامل بالنظر لتفاصيل عمل فني؟ هذا ما يسمى بالنظر البطيء. فكرة إنه إذا فعلاً بدنا نتعرف على عمل فني لازم نقضي وقت معه وناخد راحتنا لنلاحظ الأشكال والألوان والملمس. خلي عينيكم تاخد جولة حول العمل الفني من اليسار لليمين، من الأعلى للأسفل، وبكل الاتجاهات. ركزوا على أشكال وأنماط معينة وراقبوا إذا كان في تكرار باللوحة. انتبهوا كمان للخامة، لملمس الألوان والمواد المستخدمة بالتركيب الفني. يا ترى في سبب لاستخدامها بهالطريقة تحديداً؟ مهم إنه نخلي مساحة بيننا وبين العمل الفني لنشوفه بشكل كلي وبدون اللمس إلا إذا الفنان دعانا للتفاعل مع العمل. خلونا ما نضغط حالنا بفكرة إنه لازم نفهم العمل الفني فكرياً، ونتذكر إنه استجابتنا الشخصية إلها أهمية وإلها نفس قيمة المعنى اللي بيقصده الفنان. المهم هو إنه نختار عمل بيشدنا، سواء لأنه بيثير فضولنا واهتمامنا أو حتى لأنه بيزعجنا. شو شعوركم أمام هالعمل؟ انتبهوا لكيفية استجابة عقلكم وجسمكم إله. هل بيشعركم بالهدوء أم بيثير فيكم الانزعاج أم بيبث فيكم الحماس؟ هل بيذكركم بأي شيء أو شخص أو حدث معين؟ ثانياً، لنفكر في الفنان وحياته. يعتبر الفن وسيلة للتعبير عن الذات، فمشاعر الفنان تجاه تجاربه الشخصية بتشكل جزء كبير من العمل الفني، تماماً مثل العناصر المادية المستخدمة بإنشائه. غالباً ما بيكون العمل الفني نابع من تجارب الفنان الشخصية، لهيك ممكن يتضمن إشارات لأحداث أو أشخاص أو أماكن معينة بحياته. على سبيل المثال، الفنانة هيف كهرمان بتصور النساء باعتبارهم تمثيل جماعي لهوية الأنثى، حيث بتستمد من تجربتها الشخصية كامرأة من خلفية ثقافية مهمشة. أما الفنان السوري أنس البريحي فبيستكشف ذاته من خلال الوجوه المتعددة لمنال، جارته اللي عانت من التمييز لأنها ولدت بمتلازمة داون. من خلال التركيز على ملامح منال وروحها الفريدة، بيخلق البريحي انعكاس ذاتي للاختلاف وبيربط بين تجربته الشخصية وتجربة منال. ثالثاً، انتبهوا إلى الرموز باعتبارها لغة تتجاوز التكوين والألوان. الرموز ما إلها معنى ثابت، بل بيتغير معناها بشكل كبير اعتماداً على خلفية الفنان والسياق التاريخي اللي أنشئ فيه العمل الفني والإشارات الثقافية اللي بتضمنها، بما إنه العديد من الرموز بتكون مستوحاة من تقاليد ثقافية أو أساطير أو معتقدات دينية. منشوف هالشي بأعمال نجيب بلخوجة المليئة بالإشارات الثقافية، واللي بتستلهم بشكل كبير من التقاليد التونسية والعربية والإسلامية بطريقة معاصرة. وغالباً ما بتستخدم أعمال بلخوجة الرمزية والاستعارات البصرية لاستكشاف مواضيع الهوية والذاكرة والتاريخ. وهون منيجي للنقطة التالية. رابعاً، التحليل الاجتماعي والسياسي والتاريخي للفن. بيهدف هالنوع من التحليل لفهم العمل الفني باعتباره انعكاس لزمانه ومكانه، وكيف بيكشف عن العلاقات المتشابكة بين الفن والمجتمع والسياسة. خلونا نلقي نظرة على عمل تيتسويا إيشيدا، وهو رسام ياباني معاصر. من خلال عمله وجبة التزود بالوقود، بيوظف إيشيدا الرمزية لانتقاد جوانب مختلفة من المجتمع الياباني. فمنشوف عمال بلا وجوه، دلالة على المجهولية والاستغلال، ومنشوف رجال بالبدلات بيمثلوا السلطة المنفصلة عن عامة الشعب، بينما بتعزز الألوان الخافتة الجو الكئيب للوحة، واللي بنظره بيورجي كآبة عالمنا الحقيقي. أخيراً، تذكروا أن تذوق الفن هو مسألة ذاتية. بكتابه قصة الفن اللي نشر لأول مرة عام 1950، المؤرخ الفني النمساوي إرنست غومبريتش بيقول:
ما يبحث فيه الفنان هو ليس طبيعة العالم المادي، بل طبيعة استجابتنا وتفسيرنا له، بمعنى أنه تقدير الفن هو أمر شخصي وبيختلف من فرد لآخر. تذكروا إنكم ما بتحتاجوا لإجراء أبحاث ضخمة ومفصلة لفهم عمل فني. كل الفكرة هي أنه نتواصل مع أنفسنا ونحاول نفكر بكيفية تأثير العمل الفني علينا وشو يلي بيثيره بداخلنا، حتى لو ما فهمنا تماماً اللي عم نشوفه من أول نظرة. إذا حبيتوا محتوانا لا تنسوا الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم والاشتراك بالقناة. تقدروا كمان تساعدونا بإنشاء محتوى جديد عن تاريخ الفن العربي من خلال دعمنا على صفحة باتريون الخاصة فينا.